شو بدك تطلب هدية من أهلك لما يشوفوا علاماتك حلوة؟ قال لي بابا إذا جبت علامات حلوة بده يجيب لي بسكليت، هو هيك قال لي. أها، أنا جبت وحدة من زمان، هي عندي بالبيت، راح أركبها اليوم. وأنت شو راح يجيبوا لك أهلك مصطفى؟ أنا كمان بدي بسكليت، بس ما بعرف إذا عمي رح يشتري لي وحدة. لو كان بابا كان أكيد اشترى لي إياها. يمكن عمك يجيب لك إياها. ما بعرف. يلا امشي، بدي روح أركب بسكليتي. تفضل. شكرا. ها؟ ليك؟ مصطفى. جبت جلائك؟ ايه جبته. كله عشرات. هيه. أوه. برافو. أوه، كله ممتاز، وكمان معه مرحى. برافو عليك يا مصطفى، برافو. يلا مصطفى حبيبي، بسلنا ايدنا لشوف. وخالتك كمان. نحن كتير فخورين فيك يا مصطفى. يا ريت لو كانوا أمك وأبوك هون ليشوفوك ويفتخروا فيك كمان. زينب، لا تعملي هيك بهذا اليوم الحلو. ميادة رح ترجع بعد شوي ورح يكون معها هدية. وهدول من عمك ياسر إلك. خود حبيبي، لا تخجل. يسلم ايديك. لو بقدر اعطيك اكثر كنت اعطيتك، بس شو فينا نعمل؟ حبيب قلبي، إن شاء الله بتدرس منيح وبتصير من أحسن الناس، وما تعاني من الشغلات يلي عم نعانيها. صحة وهنا. يسلم. يا ريت لو كنا منقدر نشتري لمصطفى البسكليت اللي حابة. والله معك حق، منيح يلي قدرنا نعطيه مصاري، حقه مثل باقي الأولاد بده بسكليت. شو بدنا نعمل؟ بلكي لبعدين منقدر. إن شاء الله. فيك تشتري لها لميادة اللعبة اللي بدها إياها مو؟ ايه بقدر. لو إنكم كنتوا معي هلأ كنتوا رح تعملوا كل شي أكيد كرمال تشتروا لي بسكليت، مو هيك يا بابا؟ ما بقدر اشتري نص بسكليت حتى بهدول. أوف. عصير ليمون، عصير ليمون مثلج. ما حدا بده يشتري عصير ليمون مثلج. عصير ليمون، عصير ليمون. مرحبا. مرحبا. انت عم تبيع عصير ليمون؟ ايه. كيف هيك؟ انت اللي بتعملها؟ ايه صح. عم تقدر تطلع مصاري؟ احيانا، احيانا ما بطلع ربح ولا ببيع ولا كاسة. شو يعني ربح طيب؟ يعني رح قلك، يعني المصاري اللي بتطلع لك بآخر اليوم، بس أحيانا بيطلع لي بس 10 ليرات. بس أنا عم حاول أطلع أكتر من 10 ليرات باليوم. تقدر تطلع؟ بقدر. أنا كمان بدي مصاري. أنت كمان بدك تطلع مصاري؟ إيه فيك تطلع مصاري، بس أكيد أول شي لازم تشتري ترمس. ترمس؟ إيه، إذا عصير الليمون مو بارد ما حدا بيشتريه. تمام. طيب أنت معك مصاري؟ معي. إيه تمام، لكان أعطيني 30 ليرة وأنا بشتري لك ترمس. شوفك بكرة الصبح هون وبعطيك إياه. أنا معي 40 ليرة. تمام، برجع لك الباقي بكرة لكان، ماشي؟ ماشي. تمام، شكرا. تمام، بشوفك، مع السلامة. عصير ليمون، عصير ليمون مثلج، عصير ليمون، عصير ليمون مثلج، عصير ليمون، عصير ليمون مثلج، عصير ليمون. لمشاهدة المزيد من الحلقات لا تنسى الاشتراك بقناتنا وتفعيل زر الجرس.